خلّينا متّفقين إنّك عشان تجيب جهاز يشغّل لك PUBG 60 أو 90 فريم جديد دلوقتي، فهو صعب عشان الأسعار في العالي. أقل موبايل بيشغّل PUBG 60 فريم بدون lag وفيه جيروسكوب عامل أقل حاجة 12 ل15,000 جنيه، فكده بقى صعب إنّك تجيب جهاز. طب لو معاك جهاز أو لو زهقت من الأداء الضعيف بتاع جهازك وعايز موبايل قوي لPUBG، فأنا النهارده جايب لك أجهزة بتشغّل PUBG 60 فريم بأداء ثابت نسبيًا، في فئة سعرية من 3000 ل6000 جنيه. النهارده هاقول لك على أفضل 5 موبايلات هتشغّل لك PUBG بأداء ممتاز، وهاقول لك مين الأفضل لكل ميزانية. بس قبل ما نبدأ ما تنساش تصلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، وتحط لايك واشتراك للقناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. يلا بينا. أول موبايل معانا هو Redmi Note 10S، خيار اقتصادي محترم. الشاشة بتاعته بتيجي ب6.4 بوصة AMOLED دقة Full HD Plus، وبيجي بمعالج MediaTek Helio G95، بيجي برام 6 أو 8 جيجا ومساحة تخزين 128 جيجا، وبيجي بكاميرات 64 و8 و2 و2، وبيجي بكاميرا أمامية 13. البطارية بتاعته 5000 ملي أمبير، وبيجي بشحن 33 واط، وده سعره من 3000 ل4500 ونص، وبيشغل بابجي 60 فريم، مش ثابتين قوي بس اعلى حاجه في الفئه. ومشكلته إنه بيسخن مع اللعب، بس أهو هي حاجة بتشغّل وخلاص، عشان لو فكّرت تروح للجديد مش هتلاقي أصلًا أجهزة عِدلة في الفئة دي. تاني جهاز معانا Oppo Reno 5 5G، أداء مستقر لكن مش الأقوى. الشاشة بتيجي ب6.5 بوصة AMOLED بمعدل تحديث 90 هرتز، وبيجي بمعالج Snapdragon 765G، وبيجي برام 8 جيجا ومساحة تخزين 128 جيجا، وبيجي بكاميرات 64 و8 و2 و2، وبيجي بأمامية 32، بيجي ببطارية 4300 ملي أمبير وشحن سريع 65 واط. خلّينا متفقين إن من أحسن أجهزة أوبو في سلسلة الرينو هي سلسلة رينو 5، أو الجهازين دول رينو 5 وال5 5G، دول من أحسن الأجهزة اللي نزلت من أوبو، أو الأجهزة اللي كانت زي إنها شبه إنها طفرة من أجهزة أوبو، بسبب سرعة الشحن بتاعته، بسبب كذا حاجة برضه. الجهاز بصراحة حلو جدًا ويعتبر متكامل ما عدا البطارية صغيرة، يعني تقريبًا 3 أو 4 ساعات، فيعتبر وقت مناسب، واللي معوّض ده الشحن بتاعه أو سرعة الشحن بتاعته عالية جدًا. وكمان هو 60 فريم مش ثابتين أوي، لكن زي ما قُلت لك تصبيرة لحد أمّا تجيب حاجة أحسن. كده لازم تغيّر في أي من الأجهزة اللي أنا باقولها دي، وده سعره من 4000 ل5500. تالت جهاز معانا POCO X3 Pro، أقوى أداء مقابل سعر. الشاشة بتيجي ب6.6 بوصة IPS LCD للأسف، بمعدل تحديث 120 هرتز، بييجي بمعالج Snapdragon 860 ورام 6 أو 8 جيجا، وبييجي بتخزين 128 أو 256، وبييجي بكاميرات 48 خلفية و8 و2 و2، وبيجي بأمامية 20 ميجا بكسل، وبيجي ببطارية 5160 ملي أمبير مع شحن سريع 33 واط. خلينا متفقين إن ده أفضل موبايل نزل من بوكو في تاريخها، لأن وقت ما نزل كان عامل جديد 4000 ونص. أنت متخيل الرقم؟ كان خيالي حرفيا بسبب المعالج بتاعه، وهو حاليا بيلعب بابجي 60 فريم، بس هيبقوا ثابتين بكتير جدا عن الأجهزة اللي فاتت، وسعره بين ال 4000 ونص ل 6000 جنيه. رابع جهاز بوكو اف 3، وحش الأداء الحقيقي. بيجي بشاشة 6.67 بوصة AMOLED معدل التحديث 120 هرتز، بيجي بمعالج سناب دراجون 870 5G، وده أقوى معالج معانا في السلسلة. بيجي برام 6 أو 8 جيجا، ده مساحة تخزين 128 أو 256 جيجا، بيجي بكاميرات خلفية 48 و8 و5، وأمامية 20 ميجا بكسل، بيجي ببطارية 4520 ملي أمبير وشحن 33. هل هو مناسب لبابجي؟ ده وحش حقيقي، بيشغل بابجي على 60 فريم بس ثابتين أكتر، وأداء سلس جدا مع حرارة أقل من بوكو اكس 3 برو، لكن سعره بيبدأ من 5500 ل 8000 جنيه. فلو قدرت تزود الميزانية ده أقوى بكتير من اكس 3 برو. خامس جهاز معانا الميت ام تي، الشاشة بتاعته 6.67 بوصة اي بي اس ال سي دي بمعدل تحديث 144 هرتز، وده الأعلى في الفئة بتاعتنا حاليا، أو ده الأعلى في القائمة بتاعتنا، بمعالج سناب دراجون 865 أقل من البوكو اف 3، وبيجي برام 6 أو 8 جيجا ومساحة تخزين 128 جيجا، بيجي بكاميرات 64 و13 و5 ميجا بكسل، بيجي أمامية 20 ميجا بكسل، بطارية 5000 ملي أمبير وشحن سريع 33 واط. هل هو مناسب لبابجي؟ الشاشة ال 144 هرتز مع المعالج القوي بيخلوا تجربة اللعب ممتازة. الفرق عن الاف 3 مش ضخم، لكنه بيقدم تجربة ثابتة جدا مع حرارة أقل، وده سعره من 6000 ل 8000. طب أنصح بيه؟ بصراحة لأ، يعني الاف 3 أحسن منه في حاجات كتير، بس أنا حطيته بحيث لو ما لقيتش الاف 3. في النهاية القرار الأول والأخير ليك أنت، إنك تشتري مستعمل ولا لأ. بس نصيحة، إنك أنت مش هتلاقي بالأسعار دي حاجة جديدة عدلة تشغل لك 60 فريم. مفيش غير جهاز واحد اللي هو الهوت 15 من انفينكس، بس مشكلته إنه مفيهوش جيروسكوب، وكمان ده موبايل اقتصادي، إنما دول كانوا فئة متوسطة عليا. يعني الاف 3 ده كان موبايل فلاج شيب كيلر، اللي هو يعني قاطر الأجهزة العالية جدًا. وكمان أساسًا الوقت اللي كان فيه الأجهزة ديّة أو كان فيه الF3، كان المعالج بتاعه الflagship اللي قبليه كان هو أعلى من موبايلات الflagship اللي قبليه،
واللي قبليه كمان. أنت متخيل الفئة اللي هو نازل فيها إن هو مش flagship، هو أقل من الflagship شويتين 3، وكان قريب جدًا للflagship بتاع السنة ديّة، بتاع السنة اللي نزل فيها الF3. قُل لي في الكومنتات أنت معاك كام وناوي تجيب إيه، وما تنساش اللايك والاشتراك وتفعّل زر الجرس عشان يوصل لك كل جديد. أشوفك الفيديو الجاي، سلام.